السلام ورحمة الله. لاباس؟ Si, vous faites partie de quel organisme؟ كيفاش؟ Vous faites partie de quel organisme؟ ما خاطيني. Ah ouais. يعني تبع كل واحد هذا. Ah ouais. نشوف avec l'équipement professionnel. اه راك en direct، هم الناس يسمعوا فيك. Bon جماعة، رانا في تولوز، رانا في المدينة تاع تولوز، رانا في place تاع كابيتول. خاوتنا الجزائريين، منين خونا؟ تحب تتكلم؟ OK. راه رانا خاوتنا الجزائريين كما راكم تشوفوا. وعليكم السلام الاخ عبد الخالق، راه الصوت مليح. وعليكم السلام الاخ حسن، الصوت مليح ها. Un cadre dans le Non, un cadre du président. Dans toutes les administrations, en fait, on est à sa merci comme ça. Eh ben, on veut plus. Hein? Vas-y. Pourquoi tu te fous de Vas-y, continue, continue. Voilà. Et du coup, le cadre, c'est fait pour décorer les maisons. En fait, chez moi, j'en ai plein. Ça fait plaisir comme ça. Ça réchauffe la maison. Mais en fait, on veut pas d'un président cadre. Qu'on n'a Donc pas vu voilà. plusieurs pendant On en a marre. 3 ans. Allez, tu partages, tu envoies à mon père, il sera content. راك en direct. Comment؟ يعطيك الصحة. شحال la page direct. فيها؟ شحال؟ كرهنا ولا غير كرهنا يا يفهموا العربية ولا سيدي؟ آه. كرهنا يا خوتي، كرهنا، ها وهنا ها كرهنا من ال système ومنه هو كرهنا. Voilà. Qu'ils enlèvent le cadre et qu'ils nous laissent la maison. Voilà. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما فيه شباب جمعوا لنا هنا. السلام عليكم. سلام صحيح. بس تحبوا تمروا كلمة لخوتكم الجزائريين اللي راهم يتبعوا فيكم من البلاد. يا خويا، رانا هنايا malgré رانا في فرنسا، بصح حنايا رانا مع الجزائر، قلبنا راه في الجزائر، عندنا les familles تاعنا، عندنا بلادنا راهي تماك. نسيو ان شاء الله نوقفوا contre هاد العهده الخامسه وان شاء الله باذن الله. انت راك ضد العهده الخامسة ولا ضد النظام؟ يا des questions un petit peu délicates. هي رانا exactement contre العهده الخامسه هذا. ما راكش ضد النظام. Contre النظام و contre العهده الخامسه، c'est-à-dire النظام راهم مجموعات هذوما اللي راهم pour العهده الخامسه. ان شاء الله باذن الله ربي يوفقنا وهذا cinquième mandat ما يجوز. شكرا. Il a 300 likes, il a 300 personnes. Ça. 7 personnes. Bah, Vas-y. il faut le dire. Bah, Là, il bonjour faut qu'on tout le monde. partage. Donc voilà, donc on a fait un petit rassemblement ici pour dire simplement et clairement que l'Algérie est une démocratie. Et on ne peut pas parler de démocratie tant qu'on a une personne en face de nous qui est dans le système depuis, qui est président depuis 20 ans et qui a milité toute sa vie dans le système, il a toujours été là-dedans. Donc nous on dit non à cette personne, non au cinquième mandat, l'Algérie est une démocratie. Donc là c'est un rassemblement, comme vous voyez, c'est un rassemblement citoyen avant tout, à caractère politique, voilà. Pour dire non au cinquième mandat et oui pour une Algérie démocratique. Merci. Mohamed, si tu veux dire quelque chose, il y a 300 personnes qui regardent. 300 personnes. Ben, j'ai plus rien à dire. On a tout dit depuis 3 T'as heures. dit. يا خوتي، اذا كنتم تسمعوا فيا، يعطيكم الصحة pour la mobilisation في الجزائر. ما خفتوش، كسرتوا حاجز الخوف في الجزائر. C'est. Faites quelque chose de très bien, يعطيكم الصحة, continuez. Là, on a essayé de vous donner un peu de force de loin, mais إن شاء الله, s'il continue, il dépose le dossier de candidature ce soir, on n'a aucun choix si ce n'est de rentrer en Algérie et être parmi vous, إن شاء الله. ويعطيكم الصحة, on a essayé de notre mieux de vous envoyer de la force. On vous embrasse très fort. و non au cinquième mandat et non à ce pouvoir qui dégage, qui nous laisse tranquille. Et il y a des intellectuels qui sont prêts à reprendre le flambeau, à bâtir une nouvelle Algérie démocratique, réellement démocratique. ماشي تاع الخروطه تاعهم. و qu'il y ait des élections libres, إن شاء الله, و que le meilleur gagne. Il y a plein, plein, plein de candidats, il y a du potentiel, ils présentent leur programme, خليهم dans toute liberté, وكل واحد يروح حر. انت راك ضد العهده الخامسه ولا ضد النظام؟ انا ضد العهده الخامسه parce que العهده الخامسه déjà. تسمى راك مع الناس هذو اللي رايحين يديروا انتخابات يا خويا. اللي راهم شوف. مشاركين في الانتخابات. انا ضد العهده الخامسه parce que العهده الخامسه en elle-même, c'est un prolongement du نظام. خلينا. ما فهمتش. انت راك مع المشاركه في الانتخابات بدون بوتفليقه, c'est tout, هذا واش تحوس؟ Bien sûr, parce que bien sûr. تسمى ما راكش contre النظام؟ Non, النظام, bien sûr, الا راح النظام راهو derrière بوتفليقه. Donc s'il y a des élections libres qui sont organisées et qu'il n'y a aucune entrave à la liberté تاع les candidats potentiels, chacun présente son programme et le peuple sera un juge. Moi, je suis pour que les élections soient libres et indépendantes. هذا ما كان. دوكا الا كاين بوتفليقه احنا على بالنا بلي الماتش مبيوع dès le départ. صافي المنظومه عاودت se régénère. هي لازم النظام هذا يفهم، لازم النظام يفهم simplement, clairement بلي البلاد ماشي تاعهم، البلاد تاعنا كاع، حنا رانا نسالو في البلاد. انا جدي مجاهد، عمي مات 17، طار الله يرحمه، مات 17 على جال البلاد باش يجي واحد يحكمها pendant 20 ans مريض pour un cinquième mandat. بوتفليقه ما خليكش تحكمها، هذا ما كان. شكرا. C'est avec une congélo où tu fais des lives, c'est ça? آه، journaliste جزائري معاك مناضل، ما تعرفنيش مش مشكل. خويا، ماشي باش نشوفوا من بعد les commentaires parce que حنا رانا نتعلموا ثاني. تصور بين خبرنا في اليوتيوب ومن بعد تعرف. OK, ça. كما راكم تشوفوا خاوتنا الجزائريين، مجموعة من الجزائريين كما راكم تشوفوا. رانا هنا في الكابيتول. هاي نشوفوا طلع الحاجة. واش السلام عليكم، واش الحاجة راكي العدة الخامسة ولا؟ حاجة لاباس؟ كما راكم تشوفوا مجموعة من الجزائريين. على حسب الحطة bon. السلام عليكم، تحبوا تقولوا حاجة للجزائريين اللي راهم يشوفوا فيكم في البلاد؟ ها؟ نقول لهم ربي وفقنا في هذا العمل هذا، وان شاء الله كما يقول لك لا والف لا والف لا للعقده الخامسه. انا نقولها ونعاود نقولها، لا، on est marre، هذا النظام قتلونا. انت الحاج، انت راك ضد العهده الخامسه؟ انا نظام ولا راك ضد النظام؟ ضد ال système. برافو، هكذا نستعرف به. راني ضد ال système، مانيش ضد العقده الخامسه. ضد ال système parce que le système depuis 62 يخرجوه من الباب ويرجعوه. Voilà، بارك الله فيك، هكذا باش يكون واحد clair. لا لا، هذه parce que كاين اللي راهو يحوس système يبدل الواجهه نتاعو وينحيو بوتفليقه ويعاودوا يديروا لنا واحد اخر. قال لهم واحد السيد، قال لهم بلي ودي الطعام مالح، ماناش رانا نطالبوا، رانا نقولوا الطعام يبدلوا لنا المغارف. لا، ماشي هذه هي، حنا رانا نحوسوا على ال système، le système هو يروح. Parce que ليا كلاو كلاو وداو وداو وداو، trop trop trop. D'accord. وحابين نعيشوا في بلادنا، c'est vrai، حابين باغيين نعيشوا في بلادنا. احنا هكا وحنا مشتاقين لبلادنا. تروح تقعد pour 10 jours يكرهوك حياتك. extrait de naissance باه تجيبها تخلص دراهم، تضيع ورقة ولا غير يشيبوك، تبغي تسوي دير تسويه تاع دار يعذبوك، لازم تمد الرشوه. وين راه يروح؟ يعطيك يشم الريحة ويقول هذا immigré. والله غير ولا الورقة تاعك تحطها في يدك، غدوه من ذاك ترجع لها يقول لك ما كاش، روح جيب لنا ورقة واحدة اخرى. Est-ce que كاينين الناس اللي راهم هما غير juste ينحيو بوتفليقه ويديروا واحد اخر؟ ايوا لما يكون الوعي هذا منشور من بعد هما ما يقدروش يفوتوا. Un être humain وحده il peut rien faire. Voilà. هي المشكلة المنظومة ككل. المنظومة السياسية ككل. بارك الله فيك. هذا ولا هذا هو صح. قالوك يعطيك الصحة. وربي يجيب الخير وربي يوفقنا. ونتمناو تكون سلمية سلمية سلمية. احنا انا واحد من الناس عشت العشريه السوداء. عشت واش صرا في العشريه السوداء. كلنا عشناها. يعني عشنا، بالك انتم كنتوا هنا، انا كنت في البلاد عشتها. لا عشت في البلاد، انا عشتها كامل. شفتها ما تعرفنيش برك. بمرها وحلوها. غالب. روح بحث في الانترنت تعرفني. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. ربي يبارك فيك. ربي يوفقك. شكرا، ربي يعيشك الحاج. امين ان شاء الله. صحيح. الله يبارك فيك. كما راكم تشوفوا خاوتنا الجزائريين، يبدو هو انه كانوا فيه دايروا فيه تجمع لهنا، التجمع هذاك المهم التجمع يبدو هو انه تفرقوا. أستاذ، on a regardé la page ديالك، يعطيك الصحة. تحب تقول حاجة؟ اخي ما كانش مشكل، حاب نقول حاجة. حنا رانا هنا ماشي غير ضد العهدة الخامسة، العهدة الخامسة وضد النظام، parce que النظام هو اللي جاب بوتفليقة. حنا الشعب الجزائري من الاستقلال عمره ما كان عنده الحق باش يختار رئيس، كاع الرؤساء تاع الجزائر جابوهم لنا هما. حنا لحد الان ما اختاريناش رئيس، حنا نتمنوا نختاروا رئيس. حنا ماذا بينا نعيشوا في حرية واستقلال، parce que هاد الشاب اللي عنده ولا الشابة اللي عندها 30 عام عاشوا 10 سنين ارهاب و20 عام بوتفليقه، عمرها ما شافوا الحرية. حنا هنا رانا ضد النظام اولا ثانيا وثالثا، parce que هذا النظام هو الذي اتى ببوتفليقه، لا لحكم عسكري، لا لحكم اسلامي، نعم لجمهوريه جزائرية ديمقراطية شعبية. نعم، المهم ال message راه واضح، parce que كاينين الناس اللي راهم درك هما تشوفهم هكذا ما عندهمش وعي، وكاين ناس مبعوثين، فهمت؟ نعم. مبعوثين. انا واحد من الناس من المناضلين الاوائل، فهمت، ضد هذا النظام، وعندي 18 سنة ما روحتش للبلاد، تسمى ما يجيش واحد انا يبدا يتكلم في الاخر تاعي، يجي يظهر في نهار هكذا ولا يبدا يدير روحه باللي راهو مجاهد. احنا نحوسوا على التغيير نتاع النظام، تغيير حقيقي مش تغيير وهمي. ايوا، لانه تروح انت تنحي بوتفليقه ومن بعد تدير شخص واحد اخر، النتيجة هي هي. حنا عندنا مثل يقول لك الطعام الا كان مالح الا تبدل المغرف ça sert à rien. Voilà، هذا هو الصح. بدل كل شيء. هذا هو الصح. جاو يرحلوا كيما اللي جابوه يدوه، هذا وكاع ما كانش كاع يجيبوا لنا واحد من عندهم ولا يقول لك لا ما كان، لا بن فليس، لا بن فليس كان رئيس حمله الانتخابات تاع بوتفليقه. ايه كان رئيس ديوان تاعو، رئيس ديوان تاعو، مش غير هو. انا باغي الحكم jeune، هذا شعب jeune باغي الحكم jeune. ايوه، بارك الله فيك، السلام عليكم. هذا système شيخ، افلا المكان تاعه في المتحف مش في السياسة. هادو بلعوا parlement بكادنا، هذا ما نجموش نتكلموا فيه. لا بارك الله فيك. المهم كي يكون الوعي هذا راه منشور عند الشباب، هذا هو الصح. لا هو استهزاوا بينا، هما حسبوا السكوت تاعنا هو ان ماناش واعيين. لا احنا واعيين عليه. انت كيفاش جيت لحتى لهنا؟ كيفاش جيت؟ شفت appel في الفيسبوك؟ كيفاش؟ انا من اللي نظموا OK. كيفاش جمعية ولا كيفاش؟ لا des individus، احنا ثلاثة ولا اربعة، كل واحد بغينا نتبعوا شاسره في باريس، شاسره في مارسيل، شاسره في بروكسل. كاينين الناس اللي اتصلوا بيا في sur فيسبوك، كاين واحد ال jeune هكذا اتصل بيا قبل ما يديروا l'appel هذا تاع dimanche هذا، وكنت نحوس على جال باش نلقى مجموعة هكذا باش نسقوا مع بعضنا، وللاسف الشديد ما عاودش عيط لي. حنا قعدنا نقارعوا، كل واحد يدير كل واحد يدير كل واحد يدير، رحنا la préfecture قدمنا تصريح، عطاونا تصريح، جينا. بصح كنتوا تقولوا ممكن بالك يكون عندنا une page فيسبوك دروك. Rassemblement Algérie démocratique Toulouse. D'accord، من بعد نشوفها. صح، راه عندنا le nom، درنا نرسلوا لك une invitation. ان شاء الله، ما فيش مشكله. شكرا استاذ. شكرا. السلام عليكم شبيبه. واش يا صاحبي مقلقين؟ راكم مقلقين والله. ايه صاحبي، بلاد راهم فرحانين، راهم يحوسوا باش يديروا changement، انتم مقلقين. ايوا الله يفرجهم. ان شاء الله تكون. عندك بزاف تلا هنا شباب؟ عندي 6 سنين هكا. 6 سنين، مازالك جديد. بصح راك بديت تتاقلم شويه. الحمد لله. مع les Toulousains. كي هجرنا من البلاد كاع لاباس. ايا جيت في اسمه في الاخر بالفيزا ولا بلا؟ فيزا. ايا لاباس. المهم كما راكم تشوفوا هم خاوتنا الجزائريين لهنا، رانا في المدينه نتاع تولوز، تحديدا في الساحه نتاع كابيتول. كما راكم تشوفوا مجموعه من الجزائريين نظموا لقاء. يبدو الان رانا في النهايه نتاع هذا اللقاء. انا كانوا اتصلوا بيا من قبل، اتصل بيا واحد الشاب وكنت زعما على الجنب باش نسقوا مع بعضنا البعض، لكن للاسف الشديد ما عاودش اتصل بيا. المهم الاخ محمد، اذا كان راك تسمع فيا ومريت على هذا التسجيل، ماذا بك على الجنب باش تزيد تعاود تتصل بيا، حتى باش ان شاء الله نزيدوا نعاودوا نسقوا مع بعض، ربما نديروا ان شاء الله لقاء في المستقبل، وان شاء الله النضال هذا ما يبقاش غير نتاع نهار ولا نتاع زوج ولا، النضال هذا لازم يبقى مستمر حتى ان شاء الله يتغير هذا النظام وتروح هذيك الوجوه. شوفوا ان شاء الله وجوه شابه جديده. السلام عليكم. لاباس؟ تحبوا تقولوا حاجه للبلاد؟ تحبوا تمروا رساله للبلاد؟ الناس راهم يشوفوا فيكم في البلاد. البلاد شنو نقول لهم؟ ايوا. الله ينصر بلادنا. اللهم امين. وجعلنا من بين اكبر الدول. ان شاء الله، اللهم امين. على ديما ماناش باغيين حنايا واحد président بوتفليقه، كثر خيره، خدم ولا ما خدمش ولا هذه حاجته، مشكل تاعه. ماناش باغيين واحد كيما اويحيى كذاب يمثلنا ويقول بلي هذا الشعب راه سعيد. انا مانيش سعيد، وهذا الدليل قدامك في Paris و partout en Algérie، 10 millions، 10 millions qui sont sortis de la rue pour exprimer sont pas contents. ماناش فرحانين، ماناش فرحانين. وسلال فاني، واحد كيما سلال يبريزونتيني انا premier ministre، وحده كيما بن غبريط دير عليا انا ministre تاع l'éducation، التربيه، وحده كيما خالده تومي 20 ans ministre تاع كيسموه تاع وزاره الثقافه. الثقافه plus importante، الثقافه. واحد الشعب ما يكونش مثقف يصرى له كيما هكا، يخربوا له في الدستور، يخربوا له في المؤسسات، يخربوا له في القضاء، يخربوا له في التعليم. وصلهم السلام وتحيه الجزائر. يا ربي. الله يرحم الشهداء. الله يرحم الشهداء. تقول لي حاجه؟ الله يرحم الشهداء وتحية الجزائر ان شاء الله. تحية بلادنا ان شاء الله، والله يرحمنا بالمرحوم فينا، والله يجعل هادو اللي راهم كاتبين بلاد ينعلوا الشيطان ان شاء الله بربي، ويروحوا يوسعونا يخلونا نعيشوا في بلادنا. هادو دروك مي راهم يخرجوا في la télé ويقول لك حنا رانا مع ال cinquième mandat ويهضروا هكا ب fierté، وكاين اللي تشوفوا هكا يعرق ويتوغ وكاع. كاين الناس اللي راهي تفهم زعما كي شغل هادو راهم مع بوتفليقه، هادو non، راهم مع les intérêts تاعهم. هذا راه يعرق على اللوزينات تاوعه، على les projets اللي راه باغي يديرهم. هذا ماشي يعرق على بوتفليقه، باش الشعب تاعنا يفهم. وان شاء الله بربي الله يجعل ان شاء الله ينعلوا الشيطان ويوخروا علينا هذا بوتفليقه ويروحوا يوسعونا كاع احنا في الحق تاع ربي من بوتفليقه وهادو كيما قال لك les 40 voleurs اللي راهم معاه. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. وانت راك ضد بوتفليقه en personne ولا ضد ال système؟ حنا رانا ضد ال système. لو كان راني تقول راني ضد بوتفليقه en personne تسمى ماشي في بلاصتها، حنا ضد ال système. حنا هذا بوتفليقه يا سيدي كيما قال لك واحد la dernière fois شتي banderole دايرين فيها، قال له روح دير سبيطار روحك باش تفوت البلاد ورشح روحك كسموها كاع نصفقوا عليك انا نفوتي عليك. دير سبيطار انت دروك غير دروك درسك دروك سمو تجي تجري هنا في فرنسا، تجي تجري هنا في l'Europe، تجي تفوت على روحك. هذه normalement هذه كان قادر يدير سبيطارات ويسقمها في البلاد. دروك mais راهم عارفينها كاع بلي pourri راهم كاع يجوا يفوتونا. و apparemment من l'indépendance حتى اليومين هذا راه كاين 400 ministres algériens اللي راهم دروك، وهادو les anciens ministres عايشين هنا في فرنسا. ايا نتوما مين خدمتوا البلاد وكنتوا تضربوا الطابل على البلاد، ما قعدتوش عشتوا في البلاد، علاش جيتوا عشتوا في فرنسا؟ En plus de ça سيدي خونتوا الدراهم من البلاد، mais خونتوا الدراهم investiو في البلاد، خدموا les jeunes تاع البلاد، علاش جيتوا investiو en Europe؟ هيا ما ينفستوش هادي مانيش عارف هادو c'est parce que c'est des malsains. والله العظيم يا خويا الله يرحم ذاك فم اللي قالها، والله العظيم والله العظيم هادو dépassaو كاع les limites. والله شي نقول لك mais des traîtres مانيش عارف والله dépassaو كاع les limites، يخولوا الدراهم من البلاد ويجوا investiو هنا في l'Europe. الله يجيب الخير والله العظيم. اللهم امين، ربي يبارك فيك. والله العظيم الله يجيب الخير يا خويا، الله يجعل ال message تاعنا يوصل ان شاء الله. Bien sûr يوصل، راهم يتبعوا فيك، يشوفوا فيك les journalistes، يشوفوا فيك اللي في البلاد، فهمتوا؟ ان شاء الله يكون هذا الوعي منشور عند الناس الكل، خاطر استبدال بوتفليقه بشخص واحد اخر مهما كان هذا الشخص ما راه رايح يغير والو. لازم الناس يكون عندها وعي كامل باللي النظام هذا كامل يروح، لازم نظام جديد. اسمح لي، خصنا دولة مؤسسات. ايوه المؤسسة هي اللي تحكم. الرئيس من يخرج مرض قال لك راه مريض راه في سويسرا، حتى نسمعوا الاخبار من هاك وهاك من اذاعات اجنبية، رئيسنا ما على بالناش وين راه، ما على بالناش وين راه. خصنا مؤسسة رئاسة يعيطوا لها، مؤسسة الرئاسة، مؤسسة الدستور، مؤسسة الحكومة، مؤسسة كاع المؤسسات، والدستور ما يخربوناش فيه. يا بوتفليقه كيف deux mandats روح بدلت l'institut normal خربت فيها وفوتها مع البرلمان تاع الحفافات وبدلت وحلت les mandats وهو لا البرلمان تاع الحفافات. كاين واحد قاري ويجي واحد قاري تما في البرلمان وعندهم قلب وعندهم دم وعندهم حب الوطن وعندهم دم الجزائر يجري مع العروق تاعهم، والله العظيم ما يديروها. هي لا changer الدستور باش يزيد les mandats، وهادو اللي راهم يبروفيتو درك فيه ويبروفيتو في اسمه باش يقعدوا ينهبوا الى يوم الدين. ونطلب من كل الوطنيين خاصة الوطنيين، خاصة درك ما عندناش دولة، ما عندناش نظام، ما كاش نظام، رانا في لا نظام دروك، رانا في الفوضى، ما كاش نظام، ما كاش رئاسة، ما كاش دستور، ما كاش باقي واحد القراد راه في الجيش. نطلبوا منهم باش هما يصوفونا يسلكونا، رانا في غرقه، رانا غارقين، يسلكونا برك، سلكونا رانا غارقين، مانيش عارف. انا شوفوا لنا حل مجلس تاسيسي وديروا فيه كاع الجمعيات، كاع الجمعيات كالقبائل كالعرب كالتوارق، كاع يتفاهموا ويعينوا رئيس مجلس تاسيسي، والمجلس التاسيسي يعاود ياسس دستور، ياسس دستور، وبالدستور نديروا لجنة انتخابات مستقلة حتى واحد ما يحكم فيها، ما يحكمش فيها الرئيس، والرئيس ماشي كيما هكا يرقد وينوض يبدل الدستور، يرقد وينوض يجيب لنا قانون جديد، هذه ما كاش. رانا نشوف الدول المتقدمة في فرنسا، في امريكا، في l'Europe، انا نشوف الدول المتقدمة يا اوحي رانا نشوفوا ماناش موتها. بكري كانت بكري في les années تاعكم في العهد تاعكم ما عندكم لا فيسبوك لا تويتر لا والو، الله غالب عليكم حابسين مريصاكم. درك راه كاين تويتر، راه كاين نقلع نواضر باش يشوفونا مليح، راه كاين تويتر، راه كاين فيسبوك، راه كاين الاعلام، دكتور بلا دكتورة بلا قرايه رانا دكاترة. ما تهبلوناش مريصانا، شي واحد في planche placard باغي تفوتوه على جال المصالح تاعكم. وحنا عندنا الدم الجزائري يجري فينا، احنا يا ولاد الشهداء، حنايا انا بويا الشهيد ونموت مستعد نموت، من ندخل المطار تاع وهران اروح قتلني، اروح قتلني ومستعد نموت، كما قال لك نقاز مستعد نموت، ولا مستعد ندخل الحبس معليش على جال الوطن ندخل. والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، شكرا. هذيك avant 22، هذيك avant 22. La page تاعك اسمها la chaîne تاع دير نيوز، La page راك partagé فيها واسمها réconciliation algérienne. ليه؟ المصالحة الجزائرية. المصالحة الجزائرية صح، مش تاع بوتفليقه باش نتفاهموا مليح. المصالحة مش تاع بوتفليقه، المصالحين اللي نهضروا عليها حاجة واحدة اخرى. روح اكتب نور الدين خبابه تعرفه. نور الدين خبابه. ايوا. ان شاء الله. الله يبارك فيك. شبيبة تحبوا تقولوا حاجة للبلاد؟ تحبوا تمروا رسالة لخاوتكم الجزائريين اللي راهم يشوفوا فيكم؟ ابدا بالجزيري، ابدا بالجزيري وارجع للتوانسه. توانسة. خويا يا خويا، ابدا بالجزيري يا خويا. بالجزيري وبعد ارجع للتوانسه. بالجزيري نقول لك انا الله يجيب الخير ان شاء الله، هذا ما نتمنوا l'Algérie تاعنا حنايا، هذا ما اللهم امين. هذا شنو نتمنوا ان شاء الله يجيب الخير وما نشوفوا شيء يصرى من بعد. ان شاء الله نديروا غير الاخر manifestation سلمية، ما نلصقوش مع la police، هما ثاني راهم خوتنا كاع. وين؟ في البلاد. في البلاد، في البلاد ثاني. وهنايا مع من غادي تنسحب. ان شاء الله ما يصروناش مشاكل وصاير سلمية ان شاء الله. la police راهم الشعب والجيش راه الشعب، رانا كاع من الشعب حنايا. الله يجيب الخير ان شاء الله وصاير. ان شاء الله تتسقم بلادنا وصاير، هذا نتمنى. انت راك مع تغيير بوتفليقه ولا مع تغيير النظام؟ حنا مع تغيير كل شيء من بوتفليقه وروح. ماذا بينا بوتفليقه صح ما غاديش يقولوا ما دار والو. عهده الاولى والزوجة سكم، وهو بروحه قالها قبل ما يفوت في الرابعة، قال لهم بلي طاب جناني السلام عليكم، وبروحه فما نطقها. خلوه يريح، ماذا به يريح ويسكموا لنا النظام تاعنا، هذا شنو نتمنوا حنايا. شكرا للاخ الكريم. خاوتنا توانسة تحبوا تقولوا كلمة؟ انا تونسي وجزائري. Mon grand-père il est algérien. OK. ما moitié moitié. OK d'accord. ان شاء الله ربي يستر الجزائر، وننصح اخواتنا الجزائر ما يطيحوش في ال piège نتاع تونس، خاطر احنا العرب مش نتاع برشا ديمقراطية. صحيح الديمقراطية باهيه، رئيسنا نحن عملنا ثورة، انتخبنا رئيس عمره 93 سنة اكثر من بوتفليقه. وربي يستر الجزائر وربي يسترنا الناس الكل. L'essentiel manifestation كيما قال. وش هي ال piège اللي طاحت فيها تونس؟ ال piège اللي طاحت فيها تونس اللي حبوا يخرجوا بن علي جابوا عصابة تحكم في تونس. شفت كيفاش؟ Voilà، جابوا عصابة تحكم في تونس. تونس elle est en faillite. L'euro كان ب 2 دينار et quelques، تو il est à 3 3,7، presque 4، bientôt 4. تونس ردموها بالقروض، ال FMI بارك الله فيهم. ال FMI هات القروض هات القروض هات القروض. تونس elle est en faillite، الشعب يسوفري، معيشة غلط، ما وصلنا لحد شيء. على هذا الكل على خاطر يحبوا على الديمقراطية نتاع اوروبا. معناتها احنا الديمقراطية مشنا متربين عليها، يلزمنا نتربوا قبل على الديمقراطية، قبل ما نحاولوا نطبقوها يلزمنا نربوا الاجيال الصاعدة. لازم ثقافة، يلزمها ثقافة، يلزمها خدمة، يلزمها كل شيء. ما تجيش ديمقراطية تجيك واحد تعطيه ديمقراطية مش فاهم حتى شيء، تعطيه باش. ان شاء الله ربي يستر الجزائر ويستر تونس ويستر العالم العربي الكل، وربي يهدينا ان شاء الله. اللهم امين. شكرا. شكرا. كيما راكم تشوفوا خاوتنا، راكم تشوفوا الكلام اللي كنا نقول لكم فيه منذ سنوات، راكم تسمعوا فيه على لسان جزائريين وجزائريات. راكم تشوفوا باللي القضية هذه نتاع التغيير ما بقاتش في شخص معين، وانما راهم راكم تشوفوا يعني جزائريين وجزائريات راهم يتكلموا وراهم يردوا في نفس الاشياء اللي كنا نقولوا فيها منذ سنوات، كنا نناضلوا من اجلها نتاع بناء جزائر جديدة، جمهورية جزائرية جديدة تبدا بالحوار. لازم تكون هناك ثقافة، ثقافة حقيقية حتى باش نوصلوا من انه يكون هناك تغيير حقيقي في الجزائر، تغيير اللي هو ينقل البلاد من حاله نتاع الفوضى، فهمتوا؟ حاله نتاع الفوضى الى دولة نتاع المؤسسات، دولة نتاع المؤسسات اللي يكون فيها الفصل بين السلطات. ولما تكون فيه دولة جزائرية حقيقية مبنية على اسس صحيحه فيما بعد ان شاء الله نصلوا للمصالحة الحقيقية اللي تحدثنا عليها منذ سنوات، نوصلوا لها كنتيجة. إذن تغيير شخص بشخص، تغيير بوتفليقه باسم واحد آخر لن يغير شيئا في الجزائر. لابد من تغيير حقيقي، تغيير اللي يفرح ليه الشعب الجزائري بصفة عامة. اما التهريج التبهليل هذاك هو خدمة النظام. راكم شفتوا كنا نقول لكم منذ ايام وحنا نردوا لكم بالليل هاد الناس راهم يضيعوا لكم في الوقت نتاعكم وراهم رايحين يديوكم فيما بعد ما لا تحمد عقباكم. تشوفوا الان بعض الناس اللي كانوا يقوموا بعملية نتاع التهريج، راكم شفتوا النتيجة اللي وصلنا لها. نتمنى هو انه بعض المرشحين يكونوا في مستوى تطلعات نتاع الشعب ويسمعوا للصرخات هذه تاع الجزائريين والجزائريات اللي خرجت في الشوارع سواء في الجزائر ولا الاخوة اللي خرجوا في الخارج، وان شاء الله ياخذوها بعين الحسبان وان شاء الله ما يكون غير الخير. المهم اتمنى هو انه راني نقلت لكم جزء من الحراك هذا اللي داروه في تولوز، يعني فيه ولو لحقت انا شوية متاخر. المهم راني نقلت لكم يعني بعض الاراء نتاع بعض المواطنين. نلتقي ان شاء الله في فرصة واحدة اخرى. الى ذلك الحين تقبلوا تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله.